هلا رح نتابع رسمتنا ال 803، وبنشوف انه تقاطعت هالدائرة الصغيرة مع الخطوط المنحنية بأربع محلات. اللي بنعمله هون، حناخد لون أزرق حتى نوضح بس الصورة أكتر. اللي بنعمله إنه نوصل هالخطوط لنوصل للمثمن. okay، هاي واحد، هاي اثنين، وهي أربعة. صار عنا أربع خطوط. من ناحية تانية كمان تقاطع الدائرة مع خطوط الأفقي والعمودي اللي هن هادي النقاط، كمان نفس الشي بنوصلهم، بده يطلع عنا كمان أربع خطوط، نوصل على المثمن. ومن الجهة الثانية كمان من الجهة، بعد عنا خط واحد، وهيك بنكون خلصنا ال construction ل structure تبع الأساس لرسمتنا ال 803. وهون فينا نمحي P1 لحتى نرسم. هي هلأ بدها تصير معنا ال 803 أو 803. بنجي على خطوط المثمن الخارجية، ناخد واحد منها ونرسم باللون الأحمر لحتى تبين الرسمة. خط بيوصل من الأزرق للرأس، ومن الأزرق إلى خارج، يعني بده يلامس طرف المربع هيك. ومنكرر لجميع أطراف المثمن. هيك بكون خلصنا كل أطراف المثمن. ورح نعلم الرسمة من الداخل. رح نعلم هالنقاط التقاطع للمثمن اللي طلع منا عنا الداخلي. ورح نوصل من هالنقطة ل من هالنقطة التانية ل أطراف الرسمة من 103. نفس الشي للجهة الثانية، وهكذا لكل أطراف النجمة، النجمة المثمنة. بعدين في هول الأطراف كمان نفس الشي، من نقطة التقاطع، من نقطة التقاطع نفس الشي، كمان نفس الشي. وهيك بنكون رسمنا رسمتنا 803، هاي النجمة وأطرافها، لحتى لما نكررها تطلع رسمة واحدة.